تشوف اللي راه معمر. نشوف وجوه مألوفة. نيشان جميع. نشوف وجوه شابة. نيشان. راني نشوف وجوه المهم داروا واحد. السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ راكم مشنتفين شويه، sinon مرات حنا les Algériens مشنتفين، حنا d'origine non مشنتفين. شنو هاكا نبوها؟ نفرحوا كي يكونوا مشنتفين. حنا معروفين كاع la galaxie نقولوا المجرة بتاعتنا ناريين نقرشوا بسكاف. بصح كاين côté اللي كاع فينا وكاع نفهموه، شنو هو هذا؟ حنا نعرفو كلشي وما نغلطوش. عندنا داك l'expert تاع جاي فينا الداخل، انا عندي كاع فينا حنا les Algériens un expert كاع les domaines. خطره ب l'auto طاحت لي en panne في بالي راني لاهي مع l'auto، pneu منا الى عندي تكون بلاصيها. عندي واحد جاري هذاك l'équipe تاع un retraité يمرض الغاشي، شوالا هو niveau zéro. جا عندي كما كي راك ça va لاباس انا عندك نشوف ال pneu، قلت له ودي ال pneu راه قابلني، راه عاوني نجيبو بلاصتو ولا تسكول. قلت لي شحال تقول؟ اش دخل السكور في ال pneu؟ كيتعلمني شكون قرا، شكون قولي شكون قراكم l'électricité؟ هذه affaire électricité يليق انك تجيب technicien ماشي تاع ال pneu، خاصك تجيب technicien تاع les radiateurs. تاع radiateurs صح، بلا فهمت عليا، خليني tranquille. صح عاود بدي قال لي صح خلينا من الروبوت نجيبو نشوف لك سوداري نشوف هذا. قال لي قول لي جارنا جلوي ماشي مرتا زينب، صوا زينب جابت بنت. قال لي على بالك حكيت بها؟ قلت له كيفاه؟ قال لي عندي 2 mois لقيتهم مرتا برا، مرتا كانت في الكرش. قلت له انا كيفاش شفتها مرتك هذه؟ قال لي زيد اتصل في الكرش. قال لي انا نقول لك اليوم جينا على القضايا تاع الانسان. قال لي انا remarqué وليتها من عندي، هذيك واحد ما اكتشفها قبلي. تشوف امرأة كرشها كبيرة ما تطولش الزيت. ما تحكي هذه. كيف ندير لك؟ انت هذاك ما خصني دروك. صح. هذيك مرتاح زيدت وما عرضاتش والله هي كيما عرفتي normal. خلينا ننام. جبت لي قال لي لما يلا تفرجت الماتش تاع البارح؟ وكان في البوله. يعني يعرف كره غايه، يعرف غايه البوله. قال لي هذاك l'entraîneur هذاك اللي كان شي ماتش راهم يدخل هذا ما قلت له اي. كنت عليا راه تشكل. أرقجني كرهني حياتي. Est-ce que نتوما كيما راكم هنا تعرفوا بلي فيكم هاد ال côté؟ انا راني متاكد بلي كاع فيكم، انا فيا. Surtout رجال، رجال بزاف كيجي تقرا ولا surtout هذا تاع الكارو. خلينا ندخل كاع. كاين انت عندها تكريتيكي وحده فاتت قدامها ولا سميرة تيري. تجي فيها شيلو. مين اللي عجبونا هذه؟ ما راه شنو؟ يعني وين تعلمها في قالت دايرة الناس تصل غير كيف وجهها بيضاء بزاف. كثرة الغلاب. كاين نقولوا حنا امهاتنا الله يخليهم لنا، لكن امهاتنا عطينا الثقة على الامهات. الام عندها واحد ال moment مور العصر، بين العصر والمغرب، جمع كيف التلفزيون عندها لو باش توجد العشاء، تحط حاجة على فيها قطع قصبر ولا ما تتقابل سامية. هذه اللي طيب سميرة هذه دبلوميرة ما يعرفش يا حمار قاعد نخدم هذا كيما هكا ياك. دروك انت راكي تكريتيكي في التلفزيون normalement شي يطرا ديري لنا حاجة خير منها. علاه في الفطور نلقوا العشاء نلقوا مقارون، علاه نلقوا العدس كريتيكي دير حاجة خير منها. نيشان ولا لا؟ نيشان. هيا السلام عليكم ورحمة الله. عاودين.